السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كنقولها ديما، العائله كامله من الكبير حتى الصغير، من ميمات ومن خوت ومن خواتات. كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نقول لكم واش فرحتوا بهذا الشتيوه وهذه النعمه اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. واش فرحتوا كيف ما فرحنا حنايا؟ الحمد لله الحمد لله، واخا تعطلات علينا شويه ولكن الحمد لله. رحنا فرحانين بها. وفرحتي قداش والله ما نكذب عليك، حتى كنفرح انا بالشتاء، وكيعجبني فصل الشتاء بزاف بزاف بزاف. فصل الشتاء الزوين زوين، كيعطي واحد النظره زوينه للحياه، وكيعطي واحد النظره زوينه للطبيعه. ندوزو نقول لكم اشنو بغا نوجد معكم اليوم. وسمحوا لي الا غبرت عليكم عفوا. للضروره احكام كيف ما كنقولوا، راكم عارفين. المراه اللي كيكون منها كل شيء، منها تقضيه، منها تمشي للمدرسه، منها الدار، منها كل شيء، منها المارشي. المهم راه كل شيء كديروا المراه. كيكون على صعيب الحال بانها جاني صعيب بزاف انني نحط فيديو كل نهار، ولكن راني ما كنساكمش، راكم ديما في البال وديما في القلب، وديما كنقول العائله ديالي راني ميكت عليها، ما حطيتش واحد يومين، ما حطيتش البارح، خاصني ضروري نحط. المهم راه كيف ما قلت لكم للضروره احكام. راكم عارفين مع الوليدات والمشاغل، وخصني نوفق ما بين هذا وما بين هذا وما بين هذا، كل واحد نديروا ليه خاطر باش المسيره تمشي. راكم عارفين. بلا ما نطول عليكم في المقدمه ديالي، بغيت نشارك معكم واحد الفيديو. اليوم بغيت نوريكم واحد الروبور اللي هو زوين بزاف. انا نفعني بزاف، زعما البنات الا لقيتوه ما تفلتوش، شريوه. عرفتي راه نفعني لا في الشلايض ولا في انواع ديال الفرماج. واحد الروبور اللي هو زوين بزاف. كنطحن فيه انا الفرماج، كيخرج لي على شكل سباغيتي، سواء الفرماج الحمار ولا الفرماج الموتزاريلا. وحتى بالنسبه للشلاضه، بالنسبه للباربا، خيزو، يعني جميع الخضروات اللي بغيتو تخرجوهم جوليان على شكل سباغيتي. هذا الروبو هذا راه كينفع، كيدير فيه حتى الموصلي كيقطع تشيبس. فيه بزاف الانواع. غير انايا هذا الماس الاخرين في الفوليه حتى نديرو ونعاود نشاركهم معكم. ملي رحلت ما جبت هذا الروبو، حتى اليوم قلت غنجبدو غادي نشاركو مع الاخوات والعائله ديالي. اليوم غنطحن فيه غير الفرماج الحمر. هذا الروبو هذا راه زوين، وكيف ما قلت لكم عملي بزاف. انا خدته من عند واحد السيد جابهم من فرنسا، كيف ما شاركت معكم الفيديو اللي قبل. كيجيو هكا معنات مستعملين وداكشي، ولكن هذا الروبو هذا وكيجيب حتى الجديد. هذا الروبو هذا خديته من عنده جديد، ولكن بثمن مناسب بزاف، ماشي بحال كيف ما المحلات. الا لقيتوه حتى نتوما شي واحد كيجيب المعنات من برا ولقيتوه، ما تفلتوش، خذوه. وبلا ما نطول عليكم، بلا ما نخليكم تشتاقوا ليه بزاف، اجي نشارك معكم هذا الروبو هذا، زائد واحد الوصفه غنشاركها معكم ديال البرد. راه البنات الوصفه هذه اللي غنشارك معكم راها زوينه بزاف وعمليه وافيكاس في البلاصه. والله القسم انايا مجرباها بزاف، لا في بناتي ولا في الزوج ديالي. غير مؤخرا الزوج ديالي خدم الكليمه في الطوموبيل، وملي نزل ما نقولش لكم مع الجو دابا برد، لقى واحد البرد اللي هو قاصح بزاف في البلاصه، ضربوا البرد. ما نقولش لكم النهار كله هو كيكحب كحبه خيبه لدرجه انه كيزراو ليه القنانف ديالو، عرفتي كتعصروا ديك الكحبه. كيف ما درتها لي، والله القسم البنات انا ما كنحملش نحلف على شي حاجه اللي ما كايناش، يعني كنحلف على صدق. قلت لكم والله القسم حتى نعس مرتاح. صايبتها لي في الصباح كيف ما طرا لي داك المشكل. خدم علقه مع 10 ديال الصباح، وخدم علقه قبل الغداء، وفي العشيه وقبل ما ينعس. في الليله البنات والله القسم بحال كان كيكذب، بحال ما كانت فيه حتى شي حاجه. بلا ما نطول عليكم غنشارك معكم الروبو ديال اللي غنطحن فيه الفرماج، وغنشارك معكم هذه الوصفه هذه. كنتمنى من الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ولكن قبل ما نبدا معكم هذا الشيء البنات ما تنساونيش بالبصي ما عافاكم، وبداك الكلام الزوين ديالكم اللي كيحفزني وهو اللي كيخليني ديما كنشتاق لكم، وانني خصني نحط لكم ديما الجديد. كنتمنى من القناه ديالي او الفيديوهات ديالي يكونوا خفاف ظراف على قلوبكم.
ونكون حتى انا خفيفه الظل عليكم وبلا ما نطول عليكم. ديالنا ديالك طولتي لنا المقدمه اليوم، عطينا الوصفه. هانتم معايا وانا معكم، ما تمشيو فين، ندوزو نشوفوا شنو غنشارك معكم اليوم. وعلى بركه الله نبداو. اول حاجه هو هذا الربو هذا، ونشوفوه كيفاش غيدير لنا الفرماج ديالنا. كيف ما قلت لكم هذا الربو هذا انا راه شريته جديد، واخا السيد كيجيب كيف ما قلت لكم كيجيب حويجات مستعملين وكيجيب حويجات ما مستعملينش. خديت من عنده هذا الربو هذا، راه خلاه ليا جديد بالكرتونه ديالو بدوك الميصات كاملين اللي فيه. فيه شي 4 ولا ما 3، ما بين 3 و4 ما عقلتش، ولكن دابا قلت لكم دابا نحطهم لكم ان شاء الله في شي فيديو. خلاه ليا ب 350 درهم، اي 7000 ريال ديالنا. ولكن نفعني بزاف. وهذا السيد راه ما بقاش كيجيب، راه من قبل كوفيد ما بقاش كيهبط السلعه. مع السيد راجل شويه كبير، وهذا صافي ملي جات كورونا ما بقاش كيهبط السلعه، وجا مؤخرا. ولكن قال لي حتى يحيد هذا المرض عاد غادي نرجع ان شاء الله نعاود نهبط ثاني السلعه، راه كاين تبارك الله عندي الخير. المهم الوقت اللي جا راه غادي نشارك معكم فيديو ان شاء الله عنده. غادي نركب هنايا الروبو ديالي، وغادي ندير داك الموس او القطاع اللي غادي يقطع لينا. راه فيه هذا اللي كيكونوا عويناته صغار، وكاين حتى اللي عنده العوينات شويه واسعين. انا خديت غير هذا الرقيق هذا، كيعجبني الفرماج يكون رقيق. غادي ناخذ هذا الفرماج اللي عندي وغادي نقطعها على 6، غادي نقسمها على 2، وكل نصف غنقطعوه على 3، غتعطيني 6 طروفات. تبارك الله راه 6 طروفات جاو كبار. وراه دغيا طحنت ليا هاد سميتو هاد الفرماج هذا، والله القسم ما فاتش فيه ما 3 دقائق تقريبا، 3 دقائق الماكسيموم، 3 دقائق صافي الفرماج ديالي وجد. غادي نحيدوا ليه هاد القشره هادي، وكتكون فيه حتى واحد القشره رقيقه البنات ما بين هاد القشره الحمراء، كتكون واحد القشره هنايا لاصقه فيه، حتى هي ما نساوش اننا نحيدوها. وهذه هي البلاستيكه اللي كندير فيها انا الفرماج، هادو اللي كتكون فيهم على شكل سنيسله. كتحافظ لي على الفرماج ديالي، ما كيشم ليا حتى شي ريحه من الكونجيلاتور اللي عندي. راهم زوينين هاد لي بلاستيك البنات، خذوهم. حتى بالنسبه للناس اللي كيقطعوا القزبر والمعدنوس وهذا الكرافس وداكشي اللي كيكونجليو، من الاحسن ياخذوا هاد البلاستيكات هادو، راه ما كيخليوش الريحه ديال شي ماكله واحده اخرى تخلط مع داكشي اللي مقطعين او اللي طاحنينه. نبداو على بركه الله. غادي ناخذ الطرف الاول وغادي نشوفوا، هانتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش غدير لي، يعني راه بسرعه دغيا كيهبط. هانتوما كيف ما كتشوفوا وكيهبطوا بحال الشعريه اولا بحال سباغيتي. انا كتعجبني هاد الماكينه او هاد الروبو، كيساعدني بزاف بزاف بزاف. وحتى بالنسبه للشليضه البنات كيزعمني انني ندير شلاضه، ما كيخليني ما كيعجزنيش، يعني كنزعم ندير شي شلاضه هكا كبيره ان شاء الله. شنو غنشاركها معكم. هانتوما غتشوفونا غنوريكم كيفاش كيخرج هذا الفرماج هذا. وراه كيبقى بحال ما هكا، واخا كندخلوا المجمد كيبقى بحال ما هكايا. كنخرجوا كنخليه غير واحد دقيقه صافي، كيعاود ثاني كيتحل من الثلج ودغيا كيتحل. كنحلو غير بالاصابع ديالي صافي كيتحل. كناخذ القياس اللي بغيت وكنعاود نرجعو المجمد. هانتوما انا دابا هنا خديت واحد البول باش نشارك معكم كيفاش غادي ينزل. تبارك الله. وهاد الكره هذه عطاتني كميه كثيره تبارك الله، فيها 900 غرام، ولكن ملي طحنته راه تبارك الله بانت اكثر من انها 900 غرام. بعد ما كملت الفرماج ديالي كامل صافي انا هنا غادي نوضعه في المجمد. تبارك الله كيدي ليا مده طويله، كنهنا منه. يعني هذه تقريبا راه كتدي ليا ما بين شهرين، بعض المرات كتفوتني شهرين على حسب دوك الوصفات اللي درت في هذيك الايام. دابا غنوضع هاد الفرماج كيف ما قلت لكم في المجمد باش ندوزو نشارك معكم الوصفه ديال الكحبه البنات، وغادي نطرحموا ليا عليها والديا. راه زوينه البنات الكحبه، لا بالنسبه للكبار ولا بالنسبه للصغار. هنايا عندي واحد البصله كيف ما كتشوفوا، لكن ضروري تكون البصله الحمراء. هذه البصله الحمراء هي اللي فيها الدواء. وهنا عندي حامضه متوسطه ولكن راه فيها الماء كثير، كتكون الجلده ديالها رقيقه يعني وكتكون فيها الماء. وعندي معلقه كبيره من العسل الحر او العسل الطبيعي. ما كانش عندكم العسل الحر يمكن لكم ديروا الزمزمي،
حتى هو راه كيجي مزيان، اولا اي نوعيه تكون مزيانه، ماشي ضروري انه يكون حر 100%. غادي ناخذ هاد البصله هذه. بالنسبه للناس اللي بغاو يجربوا غير اول مره، يمكن لهم يديروا بصله صغيره او نصف الكميه. غناخذ البصله وغادي نحكها في هذيك الحكاكه الرقيقه كيف ما شفتوا انايا هنايا، حيت غيشربوها ان شاء الله بناتي وتا راجلي حتى هو. هادشي علاش درت ديك البصيله شويه متوسطه. بالنسبه اللي بغى يجرب في بصيله صغيره ونص عصير ديال الحامضه ومعلقه كبيره مع عمراش ديال العسل، او يمكن ليه يعمرها باش الوليدات يزعموا على ديك هاد السيرو او هاد المحلول هذا يشربوه. غناخذ واحد الصفايه. هاد الصفايه البنات راها كتكون مضوبله باش ما تهبطش ليا دوك الشوائب. غيهبط ان شاء الله غير هذيك المياه ديال البصله هي اللي بحاجتي فيها. صافي غادي نعصر مزيان هنايا حتى يهبط غير الماء. صافي ومن بعد غادي ندوز ناخذ الحامض حتى هويا، غادي نقسمها على جوج وغادي نعصرها قدامكم باش تشوفوا. تبارك الله شحال عطاتني ديال الماء، واخا متوسطه ولكن فيها تبارك الله الماء كثير. كيف ما قلت لكم اللي بغى يجرب نصف كميه. ولكن الوليدات الا شربوها بالليل ضروري البنات في الصباح يحكوا سنيناتهم بدونتيفريس باش ما تبقاش ليهم ريحه البصله في سنيناتهم او في الفم ديالهم، باش ما يزعجوهمش الوليدات اللي معاهم في المدرسه. ضروري يحكوا السنينات في الصباح. كيف ما شفتوا تبارك الله هذيك الحامضه واخا متوسطه عطاتني تبارك الله كميه ديال العصير. دابا الحامض راه موجود البنات، راه كاين حتى البلدي حتى هو دابا راه وجد. فهاد الوقيته كيوجد الحامض بكثره. غادي ناخذ العسل وغادي نخلط العناصر بثلاثه مزيان. هاد المكونات راه كنظن بانهم موجودين في كل بيت، يعني راه ما غنظنش انهم شي حاجه اللي مكلفه او شي حاجه اللي كثيره وفي نفس الوقت صحيه. والبصله راه الدواء البنات، راه هاد الدواء هذا راه كيصفي لنا حتى الريه من البرد ولا القسم. من النهار الاول غادي تشوفوا النتيجه في وليداتكم او الامهات او اي حد مصاب بهذا البرد. غير جربوه وردوا عليا الخبر. وغنشارك معكم واحد الغديوه اللي درتها خفيفه، خصوصا هاد الغديوه هذه خاص الناس اللي فيهم فقر الدم يستعملوها. انا هنايا درت عندي 1 كيلو ونص ديال السردين، درت عليه غير الملحه تقريبا شي كيلو ونص، درت عليه 3 المعالق كبار ديال الملحه وخلطته مزيان واستفتو ودخلته الفران. ما درت عليه والو من غير الملحه، وشعلت عليه الفران من الفوق ومن التحت. هانتوما كتشوفوا جا خرج مشوي مزيان. استفتو في الطبيسيل، درت معاه هكايا دوائر من الليمون او الحامض، ودرت معاه شويه العدس. البنات هاد الغداء كيف ما قلت لكم راه ديال الناس اللي عندهم فقر الدم، راه غداء صحي 100%. درت معاه شويه العدس ودرت معاه شويه الباربه اللي سلقتها ودرت معاه غير شويه السنيده وهاد السردين المشوي. وهنايا عندي عصير البرتقال والمانغ والكاكي حتى هو راه صحي مزيان. جربوه وردوا عليا الخبر. كنتمنى من الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش بالبصيمه ديالكم، والى فيديو قادم بحول الله.